منحوس. قيد معاك هادو وقيد معاك هادي. انا نقيدها والشلح كيبقى غير شلح. الشعب الوحيد اللي منوضين عنصرية غير بيناتهم هو الشعب المغربي. سبحان الله، انا عروبي لا انا الشلح، شنو هو الفرق اخويا؟ كنا مسلمين، كنا مغاربة، هذا هو اهم حاجة. دابا انا الوالد عروبي والوالدة الشلحه، من جهة غادي نشد؟ كديروا الضحك في راسكم اصاحبي، كاع الدول كيضحكوا عليكم اصاحبي وانتم كلكم مغاربة اصاحبي. شنو هو الفرق ما بين الشلح ولا عروبي؟ الاخر كيقول لك لا حنا اللي هزينا البلاد، الاخر كيقول لك لا حنا اللي مطورين. ترى حتى واحد ما مطور، راه كلشي بحال بحال، راه كلشي مغاربة، كنا مسلمين الحمد لله. فيقوا شوية اصاحبي من النعاس، ما بغينا نوضوا انقلاب في ديك الدولة اصاحبي. تلقى المراكنه وال Europe كيخدموا العنصرية مع بنادم اللي براني، المغاربة ديالنا غير بيناتهم، لا انت شلح لا انت عروبي. فيقوا اصاحبي من داكشي ديال الاستعمار اصاحبي، داكشي ديال فرنسا والاستعمار باقي مأثر فيكم اصاحبي. ال message اللي بغيت نوصل اخوت راه باين، حنا مغاربة كاملين دم واحد ورايه وحده، ما كاين لا فرق ما بين شلح لا عروبي، كنا بحال بحال، وافضل حاجة اننا مسلمين. يلا خوت، تحية للمغاربة كاملين من طنجه للقويره، والله يسهل عليكم وتهلاو في راسكم.